والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأصفياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة إلى آخره. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. دروشي پڑھتے ہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل. کھیتیاں سبز ہیں تیری غذا کے واسطے کھیتیاں سبز ہیں تیری غذا کے واسطے چاند سورج اور ستارے ہیں ضیاء کے واسطے. سبحان اللہ. اور سب جہاں تیرے لیے پر تو خدا کے واسطے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ایک مرتبہ بلا درود شریف پڑھ لو. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على. انتہائی قابل احترام والا شان میرے بزرگ عزیز نوجوان ساتھیوں،
خالق لم یزلہ یہ بہت بڑا احسان ہے کہ ان ذات نے تو اپنے گھر کے اندر آمن دی توفیق عطا فرمائی. بے شک